الحي هذا التراب والماء والغرقه، والاولاد هنا يقروا ما يقدروا يديروا يفوتوا، الله غالب عليهم. عانينا هذه في كل تصرف كاع presque كملي. كيما جاب ربي الخيرات هذه نتاع المطر، عندنا الاولاد ما لقاوش كي يقطعوا مع الطريق، كاين الطين كيما نقولوا حنا التيرس هذا مطين بزاف باش يقطعوا، حتى الواطه ما يفوتوش عندنا هنايا، كاين بزاف اللي يدخل لهم لديارهم، كاين اللي يقعد كيما هكا كيما راك تشوفوا. الايام تاع تساقط الامطار كل السكان حتى الاولاد ما قدوش يمشوا حتى المدارس، والخوف تسرب المياه تحت المنازل، حصل رعب. خير ربي جابه، بصح منين جينا نقطعوا الله غالب ما لقيت كي نقطعوا. الحمد لله الحماية ثاني دات لنا طرف، وين ما راك تشوف فيه وين ما بغيت الحمد لله، ولكن رانا نعانوا باش تمشي غير تجيب يمشي صلاة ولا تدير صلاة ولا تجيب خبز ولا تجيب خبز، الله غالب.